بتقول عندي 22 سنة، لسه متخرجة محجبة ومتدينة وعارفة الحلال والحرام. مشكلتي إني بحب شاب بقالي سنتين، ورغم اختلافنا يعني قابلين بعض وبنكمل بعض في حاجات كتير. لما تقدم لي أهلي رفضوه لأنه بيشرب وبيسهر وشايفينه شخص مستهتر، رغم إنه ناجح جدا في شغله. هل الحب كفاية للجواز؟ وكمية الحاجات المشتركة اللي بينا هتخلي يعني المركب تمشي؟ هو لطيف وحنين وكريم بيحبني، إيه المشكلة إنه يكون بيشرب؟ ما كلنا فينا عيوب. وبابا كمان بيشرب سجاير رغم إنه تعبان، ما يمكن يبطل بعدين ويكون أحسن. الجواز بيحتاج توافق فكري وديني كبير قوي. هل هتبقي مطمنه تركبي معاه العربيه وهو شارب لمجرد انك بتحبيه؟ هل الحب هو اللي كل مره هيلصم علاقتكم ببعض ويخليكي تطنشي انه بيشرب؟ طيب لو فرضنا ان مستوى التدين عندك زاد ورفضتي عاده انه بيشرب وان ده حرام، هل ساعتها هتهدي البيت ولا هتكملي عشان انت كنتي قبلاه؟ انت عندك حق، هو فعلا ممكن يبطل، بس ممكن كمان يزيد ويبقى مدمن، واولادك وقتها هيشيلوا معاكي نتائج اختيارك لابوهم. الحب والجواز عاملين كده زي الزرعه، هتسقيها ميه نظيفه هتطلع لك ورد، ولو الميه متعكره ما تزعليش لما تدبل وتموت.